الفضل كل الفضل يرجع لله. ثانيا الفضل كل الفضل يرجع لرضا الوالدين. لا بغى شي واحد ينجح خص يكون عنده هاد جوج الحوايج. ثالث شيء، بحكم اننا كنعملوا في الاحتراف، فكيخص يكون العمل بجدية والعمل باحترافيه محضه، وما فيها باس يكون فيها حتى القلب. انا كنظن ودائما خدمت بحال هكا مع اللاعبين دائما، لا في فروق ولا في اي مكان. اللاعب اللي كنشتغل معاه تنبغيه من قلبي، تنبغي له الخير من قلبي، كنتعامل معاه باحترافيه وكنتعامل معاه بحب. وكنظن اللاعبين راهم اذكياء، تيفهموا بان فاش يكون قبلتهم واحد الانسان اخ ديالهم كبر منهم، اللي كيكون اولا مثال وقدوه، وثانيا كيحاول او كيعمل باش يرضي الله في العمل ديالو باخلاص وبسخاء، وتيكون كيتعامل معاهم باحترافيه وبحب. ما يمكنش ما تكونش العلاقة جيده، وما يمكنش ما يكونوش الثمار جيدين. كيقول لك زرع الخير كتلقى الخير.